السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير. برحب بيكم في القناة، معاكم نسمة. النهارده واخيرا قررت اعمل لكم ريفيو مفصل عن غسالة الاطباق بتاعتي، غسالة زانوسي 13 فرد البكرة. طبعا انا بقالي كذا سنة بستخدمها بفضل الله. ان شاء الله هقول لكم النهارده كل المميزات والعيوب اللي ظهرت لي. انا كنت عملت لكم فيديوهات قبل كده مفصلة بجاوب على الاسئلة اللي كانت بتجيلي عنها، وكمان كل النصايح اللي كانت تخصها في فيديوهات يعني قصيرة. هتلاقوا قائمة تشغيل مجمعة تحت الفيديو فيها كل ما يخص غسالة الأطباق. النهاردة بقى هنتكلم عنها تفصيليا ورأيي فيها بعد الاستخدام. مبدئيا دي بطاقة الطاقة، وزي ما وضحت قبل كده البطاقة دي بتكون عشان الغسالة مستوردة، فبيكتبوا اللي هي الاستهلاك بتاعها مختلف تماما عن الاستهلاك الفعلي، لكن هي موفرة في الكهرباء، ومش يعني مش بتستهلك كل الكلام ده. هنبص بقى على البرامج بتاعتها وهنشوفها مع بعض. ولو عايزين تعرفوا استهلاكها الشهري من الكهرباء هتلاقوني برضو عاملة فيديو عن ازاي نحسب الكهرباء وعاملاه على الغسالة. هنشوف بقى الزراير زي ما انتم شايفين كده قدامكم. اول زرارين دول التشغيل، والزرار اللي جنبه اللي مكتوب عليه الثلاث ساعات ده عشان نأخر الغسلة. ولما بنضغط عليهم هما الاتنين بنعمل ريسيت للغسالة، يعني لو مشغلة برنامج غلط وعايزة توقفيه وتلغيه وتشغلي برنامج تاني بتدوسي على الزرارين دول مع بعض. فترة بسيطة يعني هيقوم يعمل اللمبة الأولانية دي تنور معاكي، ويبين لك ان هي الغسلة كأنك لسه من اول وجديد هتشغليها. تمام كده زي ما واضح قدامكم. اما بالنسبه للمؤشرات اللي تحت فده مؤشر الملح وتحتيه مؤشر الزيت. لما بيكونوا محتاجين نزودهم بينوروا، والعلامات دي واحده في كل الغسالات. هنيجي بقى للبكره. الغساله هنا 5 برامج. زي ما انتم شايفين فيها برنامج الايكو، برنامج النص ساعه، وبرنامج الشطف. وفي برنامجين تانيين انا ما بستخدمهمش خالص، اللي هو اول واحد من الجهه دي واول واحد من الجهه دي. انا ما جربتهمش خالص ومش محتاجه ان انا اجربهم. زي ما انتم شايفين اخر برنامج من الناحيه التانية ده برنامج الشطف. بيكون ميه بس وما بيسخنش وبيشطف بس ما بيفتحش الغساله تلقائي. والبرنامج اللي فوقه ده برنامج الغسله السريعه اللي بيشتغل على درجه حراره 65 وبياخد نص ساعه. انا كنت شغاله عليه فتره طويله بس حاليا شغاله على الايكو، وهعمل لكم فيديو صغير كده اقول لكم الفرق بين الاتنين وليه اتجهت للايكو حاليا. بالنسبه بقى للبكره ما ينفعش نلفها 360 درجه، لازم لما نكون عايزين برامج يعني نلف ناحيه اليمين لما نكون عاوزين مثلا برنامج الايكو، او ناحية الشمال لو عايزين برنامج النص ساعة. هنيجي بقى نفتح الغسالة ونبص عليها مع بعض من جوه. اول ما بنفتح كده موجود في الباب اللوك اللي احنا بنظبطه علشان يفتح الباب تلقائي. هقول لكم برده بيتعمل ازاي لان حاليا مش متذكره، لان اول ما جبناها عملناها على طول ومن خلال الكتالوج طبعا. وبعد كده خلاص فان شاء الله هبحث فيها واقول لكم برده تعملوها ازاي، لان في ناس كتيره مش عارفه تعمل الخاصيه دي ازاي. زي ما انتم شايفين ده شكل الغساله من جوه، يعني بسم الله ما شاء الله مساحتها حلوه جدا وبتاخد كميه مواعين كويسه. هي رفين يعني مش 3 ارفف زي ما في ناس بتبقى عندها الرف التالت بتاع المعالق من فوق. لا هو الموديل ده ما فيهوش غير رفين، الرف اللي فوق زي ما انتم شايفين والرف اللي تحت، وبنعدل المستوى بتاع الارفف من الجناب. انا برضو عملته فيديو منفصل. زي ما انتم شايفين بقى ده الباب في مكان المسحوق ومكان الزيت. اول باب بنفتحه ده بتاع الزيت، زي ما انتم شايفين علامة الزيت اللي هي عند المؤشر اللي في الباب زي ما وضحت لكم قبل كده. بنفتحه بالشكل ده، وكل ما اللمبة بتنور بنزود من هنا. وفي برضو مؤشر بتاع الزيت، انا وريتكم ازاي تظبطوا المؤشر بتاعها علشان ما تطلعش المواعين بتجير او تطلع اي مشكله فيها. هتلاقوا برضو في الفيديوهات اللي في قائمه التشغيل عشان بس ما تنسوش معايا وما طولش الفيديو ده. وهنا مكان المسحوق تقدروا كمان تزودوا تحطوا فيه الكبسولات هنا اهوت، لا زي ما انتوا حابين. ولو عايزين تعرفوا الكميه المناسبه للغسله هتلاقوها برضو في الفيديوهات اللي انا عاملاها. هي يعني انا عامله فيديوهات كتيره جدا هتلاقوا ان شاء الله فيها الفايده. هنيجي بقى ندخل جوه الغساله ونبص كده مع بعض. هي الغساله هنا 3 رشاش. طب هتقولوا لي ده هي 2 بس، لا هو في رشاش يعني مجوز زي ما انتم شايفين، هو الرشاش اللي موجود تحت الرف اللي فوق. الفتحات بتبقى موجوده من فوق، دي اول جزئيه. وفي نفس الرشاش في فتحات لتحت كده 2 رشاش. والرشاش اللي بيكون في الارضيه يعني بحاول اوضح لكم اهو عشان تبقوا شايفين، لان هو الفني برضو انا كنت متخيله ان هي 2 بس، لكن الفني وضح لي الموضوع ده. والرشاش اللي موجود في الارضيه ده واحد بس، يعني كده 3 رشاش. ولازم لما نيجي نرص المواعين ناخد بالنا ان الرشاش اللي فوق يكون بيلف، ما يكونش فيه حاجه بتخبط
علشان ما يحصلش فيه مشكلة بعد كده لا قدر الله. ونفس الكلام للرشاش اللي في الأرضية، لازم نتمم كده ونحاول نضبطها. الناس بقى اللي بتقول سلة اللي هي المعالق دي مساحتها كبيرة، في ناس بيستبدلوها بيحطوا حاجات تانية برضو بيعملوها بطريقة معينة. لكن أنا بالنسبة لي السلة كويسة جدا ومساحتها كويسة، حتى هي كمان ليها جزئية كانت بتركب يعني وش كده فوقيها بس أنا شايلاه. هنيجي بقى نبص على الرف اللي فوق، زي ما انتم شايفين هو فيه الجناب اللي موجودة دي بنحط عليها أي بولات صغيرة. هي موجود 4 أجزاء، عشان في الإصدار الجديد ناس كتيرة بتقول الجناب دي موجودة جنب واحد والكلام ده. أنا بصراحة باوريكم في الموديل بتاعي ده الإصدار قديم، وهي فيها 4 سندات بالشكل ده. بنحط بقى فيها الكاسات، لو حابة تشيلي السبت بتاع المعالق وهتحطي معالق بسيطة ممكن تعلقيها في المكان ده وتحطيها في الفتحات اللي هي موجودة في المكان دوت. كمان الدرج دوت بنقدر نتحكم في المستويات بتاعته، نقدر نعمله سواء منخفض أو مرتفع على حسب المواعين اللي انت هتحطيها. هو في بكرة في الجنب وانا وضحت لكم برضو ازاي نعدلهم وازاي نظبطهم، فهي سهلة جدا في الاستخدام. لحد كده تمام وزي الفل. هنشيل بقى الأرفف دي عشان نبص على الغسالة من جوه، عشان تشوفوا برضو مكان الملح ومكان الفلتر. زي ما انتم شايفين اللي في النص ده اللي عنده السهم ده الفلتر، انا وريتكم قبل كده ازاي بنخلعه وازاي بنضفه عشان يخلي الغسالة تدينا كفاءة كويسة. والناحية دي ده خزان الملح، واللي في الجنب دي فتحة صرف إضافية علشان لو لا قدر الله الفلتر اتسد معاكي فما يحصلش مشكلة، تصرف المية من هنا اهوت. تمام كده. اهم حاجة ناخد بالنا برضو من الرشاش ان هو يكون بيلف لما نرص المواعين بتاعتنا وما يكونش فيه حاجة بتخبط فيه، لان ممكن الموتور بتاع الرشاش ده ذات نفسه ان هو يبقى فيه مشكلة لا قدر الله. بنركب بقى الارفف بتاعتنا بالشكل ده، الرف اللي تحت بيجري على مجرى كده بسيطة بنظبطه علشان يكون مظبوط وما يكونش فيه اي حاجة لما نيجي نرص المواعين يكون معوج او يحصل اي حاجة لا قدر الله. والرف اللي فوق برضو بنسحب المجرى بتاعته من الجناب ونفتح الجزئية اللي هي في الطرف دي زي ما انتم شايفين، ونبدأ نحط البكر بتاع الرف ذات نفسه على حسب المستوى اللي انتوا حابينه. انا بحب احط على المستوى اللي هو المرتفع شوية علشان يبقى في مساحة تحت لما اكون حاطة حلة مرتفعة تديني مساحة كويسة يعني. وتمام كده. عايزة برضو اوضح حاجة، ان السنون اللي تحت هنا اهو مفيش حاجة بتتني، علشان في موديلات اللي هي مثلا الديجيتال تقريبا فيها نص الرف السنون بتاعته بتتني، لكن هنا كلها زي بعضها. حتى فوق برضو مفيش طبعا سنون ولا الكلام ده، لان هي اصلا مفيش سنون فوق، فحبيت انوه على النقطة ديت. ده كان شرح الغسالة. لو انتوا حابين تسألوا عن اي حاجة او عايزين تستفسروا عن اي حاجة اكتبوا لي في التعليقات وانا مش هتأخر عنكم، سواء لو رديت على التعليق ذات نفسه او لو عملت فيديو قصير كده عشان اشرح فيه باستفاضة وبشكل اوضح. حابة بس أقول حاجة مهمة للناس اللي بتستخدم الأقراص اللي فيها كل حاجة، لو المؤشر بتاع الزيت أو الملح نور عادي شغلوا الغسالة مفيش أي مشكلة. هي الفكرة إن الحساس بتاع الخزان هو اللي بيدي إشارة إن هو فاضي، فمادام بتستخدموا الكبسولات اللي هي الكاملة دي فمفيش أي مشكلة إن انتوا تشغلوا والمؤشرات دي منورة. وللناس اللي بتسألني دايما على الموديل بتاع الغسالة أو الصناعة أو أي تفاصيل عنها، أنا صورت لكم الورقة اللي موجودة عليها، هي مستوردة من بولندا، وزي ما انتم شايفين ده رقم الموديل وقوتها والكهرباء. ولو حابين ان انتوا تعرفوا استهلاكها الشهري في الكهرباء عشان تعرفوا اذا كانت موفرة ولا لا، هتلاقوني عاملة فيديو منفصل عن استهلاك الكهرباء لأي جهاز، نقدر نحسبها ازاي بطريقة سهلة جدا. ده كان ريفيو النهاردة ودي كانت غسالتي. اتمنى تدعولي ان ربنا يرزقني خيرها ويكفيني شرها وان شاء الله ولكم المثل، وربنا يرزقكم جميعا وتجيبوا افضل حاجة بإذن الله. اتمنى تكونوا استفدتوا معايا النهاردة، وان شاء الله بإذن الله هنزلكم ريفيوهات تانية كتيرة. ولو حابين تسألوا عن اي حاجة اكتبوا لي في التعليقات وانا مش هتأخر عنكم، سواء هرد في التعليق او ان انا هعمل فيديو بسيط كده عشان اشرح بوضوح اكتر. ودلوقتي اسيبكم في رعاية الله واقول لكم سلام عليكم.